ناخذ اول مثال، ناخذ مثال على هاي الفكرة اللي هون موجودة. طبعا لازم تكون n اقل من 6. راح اخذ ال 3 ال planar عندي هون بالحالة هاي في 3 degrees of freedom، هي ثيتا 1، ثيتا 2، ثيتا 3. بس انا طبعا هون في plane مباشرة رح يكون عندي هلا شكل. لو انا بدي احدد الان ال orientation وال position اللي انا بدي اياه، الشكل لازم يكون بدلالة x y، وهذه 0 1 0 0 0. هذا الشيء الاول بالنسبة لهون. والشيء الثاني راح يكون في عندي زاوية الان phi، مضبوط؟ يعني هذا ما بيقدر يجيب غير زاوية في plane. هل بيقدر يجيب زاوية هيك؟ بقدرش يطلع، ففي عندي بس انا زاوية plane، الزاوية هاي كانها rotation حوالين ال z، مضبوط؟ اللي هي بتصير حنسميها phi، وهاي راح تكون 0 0 1 0 0. هلا هاي راح اساويها ب forward kinematics. انا لسه ما بعرف ايش phi ولا بعرف ايش x و y، بس انا اللي عمالي بقوله انه الشكل النهائي لما يطلع معي هون انا ما بقدر احدد لهذا ال manipulator لانه n اقل من 6، n بالحالة هاي 3، بقدر احدد بيطلع معي x و y، x و y اللي راح تكون متذكرين راح نرجع لهذا ال origin. فهذا ال origin اللي هو تبع ال wrist، ال origin تبع ال wrist واللي هو x y، راح تكون النقطة هاي محددة بدلالة x y، وال orientation تبع هذه من هون راح تكون محددة بدلالة phi. فأنا الآن راح أحل ال forward kinematics اللي موجودة هون، لما بخلص بصير باخذ ال term اللي موجود هون بيساوي هاي، ال term اللي موجود هون بيساوي هاي، وهكذا بضل أشتغل فيها. وهاي راح نشتغل فيها الطريقة، راح نحل هذا ال 3 link robotic manipulator ب closed form. okay؟ كل فاهم هاي الفكرة هون ليش عملنا هيك؟ أنا هون عمالي بقول إنه ما في عندي، ما بقدر أعمل rotation حوالين ال z، ما بقدرش أعمل rotation حوالين ال x وال y، ال rotation تبعتي رح تكون كلها حوالين ال z، وال rotation تبع حوالين ال z رح يكون عندي هون 0 0 1 0 0، وفي عندي زاوية معينة رح يكون ال orientation. فلأني بشتغل في plane، يعني أنا حددت حالي من عالم له 3 dimensions لكنه عالم له 2 dimensions، العالم هذا اللي له 2 dimensions كل اللي بقدر أحدده لل tool هاي، بقدر أحدد ال origin تبع ال frame تبعها، بقدر احدد ال orientation. ملاحظين ليش رجعنا سهلت لما رجعنا هذه هون؟ لما رجعنا هذه هون صار عندي هذا هون، وبعدين انا بعمل اي transformation بدي اياها من هون لل tool بالذات بعدين بعملها، بس انا راح اركز على اخر نقطة موجودة هون. هاي ما بقدر اطلع غير phi و x y. مين راح يكون عندي معلوم في هاي المعادلة؟ x y بدي اياها نهائيا و x y. Phi يعني قصدك phi. تمام. اللي معلوم في هاي المعادلة هو x y و phi، لاني عمالي بسال السؤال بال inverse kinematics، هذا اللي بساله، بال forward kinematics كنت اسال سؤال مختلف، بال inverse kinematics عمالي بسال السؤال، بقول والله انا حابب انه اوصل هاي ال tool او ال origin تبعتها يكون في هذا المكان، وحابب انه هاي تكون هيك، هل بيقدر هذا يتحقق؟ وراح يطلع طبعا في عندي حلول غير ممكنة، مزبوط؟ اذا رحت حطيت نقطة هون هاي غير ممكنة، او دخلت جوا هون وحطيت في اماكن معينة مش راح اقدر اجيب فيها ال orientation. بقدر الف ال tool هاي ارجعها هون، بس يمكن في مكان معين بقدرش اجيب، ما يكونش dexterous مثلا. فانا عم بسال السؤال، شو المجهول عندي هون؟ مزبوط؟ اللي مجهولين عندي هم ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3، اللي معروفين عندي هم phi و x و y. اللي بدي احله، ايوه مهند. دكتور هي مش ال phi هي نفسها ثيتا 3؟ لا، هي ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3. ثيتا 3 هي بالنسبة لهذا، مزبوط؟ ثيتا 3 بالنسبة لمين؟ بس انا بدي الزاوية هذا بالنسبة لمين؟ بالنسبة لل base، لاني بدي ارجع بالنسبة لل base دائما، بس انا سهلت المهم مع حالي، فحطيت اول شيء هاي بالنسبة لهذا، بالنسبة لهون، هذا اللي هو بتذكروا كنا نحكي عنهم x مش هيك؟ من x1 او من x2 ل x3 ثيتا 3، انا بدي ارجع، راح تطلع phi هي عندي معادلة، هاي بتساعدني احل ثيتا 3، بس لسه بدي احل ثيتا 1 وثيتا 2. حتى احل ثيتا 1 وثيتا 2 بدي اشتغل على الاشياء الثانية واطلع بقية المعادلات. okay؟ هلا مش رح نبدا بالهاي المرة.